السلام عليكم، شراكم لاباس؟ الحمد لله، نتمنى انكم تكونوا كامل بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف راني عاودت وليت ليكم. هنايا حبيت ندير معكم المقروط تاع القهاوي او مقروط المحلات. بزاف هايل كيما انا هنا راني درتو لداري. راني كثرت له كثرت له التمر. هي لاباط بزاف خفيفه عندي، انا راني كثرت له التمر، والتمر ثانيك دلكتو يعني يجي هايل، وانا هاك نحبه. يعني اذا كنتي راح دايرته للقهوه ولا بروجي، يعني بيان سور الواحد ينقص له التمر ماشي كاع حاب، باسكو انا مكثره بزاف هنايا. ونتمنى ثاني ديروا لي جيم وديروا لي كومونتير الشباب كيما نتوما، وديروا لي اشتراك القناه. نبداو على بركه الله. هنا اول حاجه لازم تبدايها انه التمر يتفور. انا نفور التمر، واش هي ديري شويه زيت في الكسكاس وديريه يتفور واحد 20 دقيقه ربع ساعه هكا. اذا كان الماء سخون بيان سور ربع ساعه، اذا كان الماء تاعك سخون. ومن بعد عاودي خليه يبرد شويه، ومن بعد عاودي رجعيه في اللي تخدمي فيه، وديروا شويه جنجان محمص، يكون محمص باش ما بخاطش كي نعرفوا الجرجان ملي ما يتحمصش يخسر، يعني تطلق ريحه ماشي مليحه. حمصيه، من بعد ديروا شويه زبده ولا زيت وقعدي ادلكي فيه. هنا راني خليته برد واحد 10 دقائق، وقعدي ادلكي فيه يولي طري هاك، يطوي طري هايل كيما تشوفي انا ندلك فيه كيما ندلكوا الخبز. ودلكي مليح وخليه يريح معاك. وشني الحاجه اللي لازم نديروها، انه ديري كيما تبداي بالعسل وبالتمر باش يبردوا يوجدوا. كيما العسل لازم يبرد، لازم تعسليه وهو بارد. في حال كنتي ما عسلتيش المقروط وهو سخون، سخني العسل تاعك. هنايا راني حطيت التمر على جهه، من بعد حكمت كيلو السكر سوا غطيته بشويه ماء، غليته مع شويه قارص. كي يثقل مليح ديري له العسيله تاعك. هو كاين اللي يعسلو ديك، بصح انايا حبيت نحب هاك العسل. بعد ديري العسيله تاعك وخليه، ودوك راه من بعد يعاود يثقل، يعني ثقليه هو يجي ثقيل. ديري العسيله تاعك، هذه عسيله بزاف هايله انا نعتمد عليها بزاف. ومن بعد خلطيه مليح وثاني خليه يبرد. ومن بعد نرجعوا للمقروط تاعنا. ديري 3 كيلات تشيشه متوسطه مع 3 مغارف فارينه، وخلطي مليح مع مغرف صغيره ملح ومغرف كبيره سكر العادي ولا سكر كلاصي، من احسن انه سكر العادي. ومن بعد تخلطي مليح خلطي كامل المكونات تاعك مليح. ومن بعد ديري نفس الكيله، ديري دهان ولا زبده. الدهان السمن مدينه عادي، وكملي بالزيت. كما انا هنايا العبيره تاعي درتها في التيشه ما عمرتهاش بزاف، على هذه راني ما عمرتش الكيله تاع الدهان. هنا كان عندي شويه سخون. ومن بعد كوزي الاخر تاعك كيما هكا، ديري الدهان تاعك في الاخر، وقعدي خلطيه مليح وخليه يريح ساعه ولا اقل نورمال، باسكو راح تقليه ساعه وعاودي ولي ليه. كما انا هنا قيس غسلت الماعن وعاودت وليت ليه عادي. ومن بعد كي تقعدي تخلطي مليح بواسي بطرف يديك. تحكمي هنايا بياض البيض، تحكمي بياض البيض. ومن بعد ديري الماء، ومن بعد تكملي بنفس الكيله اللي كنتي خدمتي بها التشيشه والدهان، تكملي بها المزهر. اذا كنتي مخليته باه يطول وعارفه بلي ماهوش راح يتكلك ليه ما كان له، ديري له بياض البيض. اذا كنتي راح يتكلك ليه ديري له بياض البيض مليح، ما يخليش يتفتت لك في المقله، باسكو كيما نعرفوا هو ماهوش حبه متماسكه. يعني احنا رانا حاطينها كشغل حبه جايه مسطحه، غير حبه مسطحه، على هذه لازم لنا يشد روحه في المقله وما يتفتتش. ومن بعد قعدي خلطي بيديك، بصح عشان دلكيه شويه، ماشي كيما تاع الكوشه اللي درناها المره اللي فاتت، هذا دلكيه شويه. دخلي له الاخر تاعك وشني رونيه منه وبداي اخدمي منه، ما تخليش يطول. اذا حسيتي العجينه ناشفه تحت يدك عقبي عليها بشويه مزهر.
كيما انا هذا واش قطعت لي واش خرجت لي العجينه تاعي 3 كيلات. شوفي هنا الاخر كيفاه راني عاجنتها شويه. من بعد حكمي الكاغط تاعك ورق الطهي، من بعد حليها مليح مليح كامل على ورق الطهي اللي راكي خادمه فيه كيما هكا. وحكمي الحلال تاعك وحليها. دوكا هذه راهي تخرج لك بزاف كيما انا. شوفوا هنا واش خرجت لي، هذا هو السمك تاع المقروط تاع العجينه تاع المقروط. من بعد حكمي كاغط واحد اخر ورق الطهي واحد اخر وديري فيها شويه زيت باش كي تبداي تقلبي التمر يجيك ساهل ولا ما ديرونجيك حتى حاجه. من بعد حكمي نص الكونتيتي تاع التمر تاعك اللي خدمناها وديري وحليها كيما هكا. حليها سوا سوا ثاني اوزني على العجينه الاولى اللي راكي خدمتها باش يجي كلش مع بعض كيما هكا. من بعد تقلب معاك ساهل ما تعبكش كامل، يعني حاولي كيف تريحي روحك في الخدمه. من بعد هكا تقلبيها كيما هكا. من بعد حاجه باينه تنحي شويه منها وديري في الجناب برك منها ومنها، ما تخليش الحاله فارغه باش ما تخرجيش حواشي كلش تخرجي حبه في حبه. على هذه لازم نوزعوا التمر مليح كيما انا نعمر في الفيد، نحي منه شويه ندير منه كيما هما تاع القهاوي تاع هذوك تاع لي بروجي اللي زعما باش على اساس دخلي منه دراهم. ماهمش راح يكثروا لك التمر كاع كيما هكا، يعني يديروا له غير رقيقه. من بعد هكا قعدي يلوي مليح مليح. انا هنا هذا الكيله خرجت لي 28 حبه 28 بصح انا قريته منه هو طار منه. ومن بعد هاك على بها قلت لك باه نخرجوا مام الجناب نخرجوا منهم حبه بحبه. من بعد ما ديروا شكل شباب ما تخليش مارت اسبوعتين ولا. من بعد قعدي قطعي، تحبي ترقيها تحبي تخشنيها كيما انا حبيت نخشنها شويه. هذا هو الشكل. وشيني كي تكوني ديري ما تحاوليش توصلي التمر كاع على الطرف باش كي تبداي تسكري. انا هذه الغلطه شويه درتها، كاين شي حبات فاتولي شويه فاتولي الحد تاع بصح هكا وما تفتحليش بصح باش جامي حبيت باسكو انا ماشي اول مره نديرو على هذه راني مضايه ماشي في يدي، يعني اون جامي اول مره ولا ما تعقبيش التمر كامل الطرف باش كي تبداي تسكري يتسكر لك مليح وما يتفتحلكش في المقله. كاين انا كيما كان حبه سواسوا شفت له التمر كان لصق بزاف الى جناب حتى تفتحت لي، يعني التمر ما خلاهاش تشد. من بعد هنايا تسخني الزيت تاعك لازم يكون مغطي، تسخني الزيت تاعك بعد كي يسخن مليح نقصيلو شويه كيما انا هنا خليته نقصيلو شويه ولوحي الحبات تاعك خليه يريح واحد 10 دقائق ربع ساعه. من بعد قليه باش يحكم روحو مليح. ومن بعد هنايا زدت له شويه ما كنت تشوفي معايا نزدت له شويه. هذا هكا راه بدا يحمر هنا راه طول معايا شويه. اذا كانت عندك كونتيتي كبيره ولا ملا غير تشوفي الزيت تاعك سخون عاودي نقصي، غير تشوفي باللي بدا يبرد ما يشرب له ما تخليهش ما تحطيهش بزاف على نار قليله باش ما يشربلكش الزيت. وهذا هو المقروط تاعي كيما انا هنا كثرت التمر هو جا هشيش فيه شيش يتفتت تحت يدك. ومن بعد زينيه بالجنجلان وحطيه وش هي طيبه وان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تجربوه. ونقول لكم ما تنساوش ديروا لي جيم ما تنساوش ديروا لي اشتراك وميرسي في امان الله تبقوا على خير.